ارعدي يا مشاعر في خفوق المعنى، وصوري له عذابي كود عيني تشوفه، كود عيني تشوفه، وارسمي كف عاشق فوق كف المحنة، يا عسى يفتكرني يوم ينظر كفوفه، يا حبيب انا احبه وفوق هذا تجنى، كل ما قلت وينك، كل ما قلت وينك يشتكي لي ظروفه، يشتكي لي ظروفه، والله انه ذبحني وقبل وصله وثنى، احتضنت الاماني ما شكيت الحسوفه، وما شكيت الحسوفه. وسلمت.